بسم الله الرحمن الرحيم। अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। لا تحزن إن الله معنا لا تحزن إن الله معنا لا تحزن إن الله معنا الله الله سبحان الله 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 لا تحزن إن الله معنا لا تحزن إن الله معنا لا تحزن إن الله معنا الله الله سبحان الله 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 سبحان الله
لا تحزن إن الله معنا لا تحزن إن الله معنا لا تحزن إن الله معنا الله الله سبحان الله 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 لا تحزن إن الله معنا لا تحزن إن الله معنا لا تحزن إن الله معنا الله الله سبحان الله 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 سبحان الله